غزالاتي سلام. شوفوا السطح تمزقوا دابا على الكلاكسون. المهم بنات، واخا عيانه واخا مريضه عرفتو لا غريب وشو هاد الحبه يلا بدات كتختفي شويه مع الماسك ومع ديك البوماده صابحه شويه اليوم. المهم بنات كما قلت لكم صراحه هاد الفيديوهات الطوال ما بقيتش نديريهم الخاطر ولا الكانه، و زيد نكمل عليا لا غريب وهداك الشيء راكم عارفين كيكونش عندكم المورال اصلا البرد كيسخسخك كيكونش عندك الخاطر حتى تصوري. شاركت معكم هكذا داك الماسك ديال الودعه لانني كنت صايبته معكم شحال هادي وكان خاصني نكملو معكم ضروري. واخا بديت هذاك التريتمون ديال هذيك البوماده ديال ريتاكنيل قلت ماشي مشكل نديرو حيت يلاه البارح استعملتها معكم نقدر ندير اليوم شي ماسك. اما هي البنات راه ما كتبقي ديروا معها حتى شي ماسك غير مرطب اولا كريمات اولا ماسكات مرطبه. انا استعملت مع الودعه استعملت معها الطين الاخضر والطين اون جينيرال كامل كينشف لابو. حنا هي اصلا كتنشف لك هذيك البوماده لابو كتبدا تقشر لك الوجه، فاحنا ما محتاجينش نزيدو نشفوها. الا كنتو غديروا شي ماسكات ويفضل ما ديروش ماسكات، يعني ملي تكونوا تستعملوا البوماده ديروا شي حاجه مرطبه بحال كيما قلت لكم دانون، شي حاجه اللي ترطبوا، شي حاجه اللي ماسك ديال افوكا ولا ماسك ديال الموز طبيعي غير بوحديتو تديروه باش ترطبوا لابو وباش في نفس الوقت يعني ما تشوش لكم بزاف وتحيدوا حتى داك التقشر ما يبقاش يبان راكم عارفين التقشر مع الوجه وهذا، ولا كنتي كديروا فونديشن ولا هذا غتديرونجاو شويه. يفضل تستغناو على داكشي كامل في هذا البيريود. وصافي شاركت معكم هذا الشيء هذا حتى هو اللي داك النهار صوبته معكم وما وريتكمش الطريقه ديالو. اليوم وريتها لكم لانني غنشربو انا دابا لان لا غريب وانا اونتي دوا ما عنديش ما ندوا بزاف، فقررت انني نشارك معكم هذا الشيء على السريع. والبوماده البنات كما قلت لكم بحال دابا انا اليوم اللي غنقدر ندير بوز درتها البارح معكم وغنرتاح اليوم لانني درت هذاك الماسك ديال الطين. غدا نقدر نديرها اوكي، غدا نقدر نكملها، يعني تقدروا ديروا نهار نهار لا نهار لا هكا باش تضمنوا انكم ما تهلكوش لابو ديالكم بزاف. وصافي راه وجهي كيبان لكم انني لا غريب راكم عارفين، وعرفتوا صباح اليوم الجو صاد وانا باش تعرفوني اليوم قلت غادي نصبن عاوتاني هادشي ديال كليباتي ونجمع بيتي وداكشي النهار اللي الصهد ولا غريب وما كيتلاقاوش هادو كاملين. وما خاصنيش نخرج لوجهي الشمس، يعني المفروض انا داكشي نصبنو بالليل نشرب الليل باش الصباح يكون ناشف يتحيد. هكذا اللي غنبدا ندير باش ما نبقاش نخرج للسطح في الشمس. او درت ليكرون دو توت فاصون راني درت ليكرون عاد خرجت كما قلت لكم واكدت عليكم. وصافي لقيتوني دابا صافي قلت غير نطلع هكا على السريع خفيف مرطب شفايف. ما تنساوش كما كنقول لكم دائما ملي تبدا تقرب الشتا ما تنساوش الليبستيك ديالكم اولا الكريم هيدراتون ديال الشفايف تا هو كما كنرطبوا الجسم ماشي كنرطبوا حتى الشفايف. وشربوا الماء بزاف، الماء ضروري. انا من الناس اللي ما كنتش كنشرب الماء، خصني بغيت نشربو نكهو بشي حاجه بحامضه ولا سيروسبور اولا ندير فيه شي نكهه باش نقدر نشربو. دابا كنحاول ماكسيموم نبدا نفرض لو كان نجي سجل كيتقطع كنحاول كما قلت لكم نفرض على راسي الماء باش نشرب اكثر كميه سوائل وماء. وصافي هادشي اللي كاين البنات. سينو راه كنزل فيديو شورتس طوال خفيفين ظريفين سريعين ما فيهمش عذاب. وصافي حاجه اخرى الا كانت فيكم لا غريب ما ننصحكمش تدوشوا بحال دابا انا واخا هكا كاركت وجمعت الدنيا وداكشي بيتي وهذا وقلت غندخل ندوش غنزيد العقه سورتو الليل، وانا اونتي تدوش في الليل كنخرج نزل الطراس بالليل كيكون برد ماشي بحال الصيف ما كيكونش البرد بزاف في الليل. قلت طرفتو داكشي راكم عارفين. وصافي تغدا ولا هذا نقدر ندوش. وشعري راه ما عرفتش من لون غندير باقا ما قررتش. عيد ميلادي قرب. المهم في كلتا الاحوال الا ما درتوش دابا غنديرو من بعد حيت من بعد تكون شي حاجه اخرى وغادي نقولها لكم قريب ماشي دابا. تعلمت ما بقاش نقول داكشي، ما بقاش نقول انا شي حوايج قبل من الوقت يصدقوا ويداروا، فالا ما صبرتش دابا يعني غنصبر من بعد ملي تكون ديك حاجه اخرى. وصافي البنات هادشي اللي كاين. بالنسبه للريطاكنير البنات الريطاكنير راه اختي كتقول لي راه كتبغي الحمام حيت مع الحمام مغربي ماشي حمام ديال الدار، حمام مغربي وانا اونتي حمام مغربي ما كنمشيش حمام مغربي يعني صافي لونطون مشيتش ليه ما كنمشيش حمام. انا من دوك الناس اللي كيعرفوا داكشي تاع الشعر المهم فهمتوني ما كنمشيش الحمام هذاك الشيء.
ها هي ريتاكنيل كتبغي الحمام باش كتساعد انا لابو مع السخونيه وداك البخار وهذا، كتقشر لابو دغيا وكتولي فيها ديك اللمعه. ومع الحكان ديال المغرب راكم عارفين، مع ديك الحكاكه اولا الخرقه ديال المغرب كتزيد تحيد ديك الطبقه اللي كتكون كتقشر، حيت مع لا فابور والرطوبه الحمام وداك البخار وديك السخونيه وداك الشيء دغيا كتنتي كتحكي وكطير. ما توركوش لا الحكان الا مشيتو للحمام وكنتو كديروا هاد البوماده وتبركوا تحكوا داك الحكان ديال المغاربه عندكم. انا كنصحكم هاد البوماده راه خطيره جدا. هادو البومادات اللي تيكونوا هكا ديال فيهم واحد المواد اللي كتقشر ولا كدير لك بيلينغ اولا هكا، راه خطيرين. عندكم طيروا الجلد وتوليو في مشاكل اخرى، توليو حارقين راسكم وصافي. هادشي اللي كاين بنات. تهلاو لي في راسكم، نشوفكم في الفيديو الجاي. وما تنساوش لايك سبسكرايب الا كنتو ما مشتركينش في القناه، تشاركوا وخليو لي تعليقكم وقولوا لي شنو تبغيو نشارك معكم. راه صافي الافكار ما بقاوش. المشكله دابا داروا ديك القضيه ديال ما تمشي حتى شي بلاصه بلا داك الكارني دو فاكسيناسيون. او ماي جاد، انا انتي كلشي انا انتي كلشي. مسخر نقول لكم انا انتي حمام، انا انتي هادي، انا انتي الدواء، انا انتي. قال لك ما دابا شحال من بلايص كتريستوراسيون، وشحال من بلاصه مول، وشحال من بلاصه تجي تدخلي ريستو يمنعوك، تجي تدخلي البنكه يمنعوك. ونايض الناس كيحتاجوا، حنا غنشوفوا واش غيديروا. ما كرهتش فيه يحتاج معاه او ماي جاد والله الا يا البنات راه مشكله عويصه. انت ما دابا اي حاجه تبغي ديريها غيفرضوا عليك داك بز منك، ولكن انا نو واي فرض عليا شي حاجه. نهار تحط في داك الموقف غتشوفوني هزيت التليفون ودرت لكم ديك الساعه، غتشوفوا حاجه اخرى. اوكي حيت انا ما كنحملش شي حد يفرض عليك شي حاجه او يدير لك ديك القوالب ديال حق ما فرضناهش عليك. ولكن حنا ملي غتبغي تمشي شي شركه ولا تبغي تمشي لبنكه ولا تبغي تدخلي مقاطعه على شي ورقه ولا شي حاجه، الشونطاج داك الابتزاز وداك ديك الساعه تولي بزمنك خصك ديري باش تدخلي تاخدي ورقه ولا تقضي شغلك. نو عندي الحق كمواطنه نقضي شغلي وندير شغلي، وبزمنكم تقضيو ليا مسائل. كمش تفرضوا عليا فاكسان اللي نتوما ما تحمليش مسؤوليته. نهار تحملوا مسؤوليه داك الفاكسان وتكونوا خلاها متاكدين منه، ماشي غير دافعين ولا الطبيب كيهضر لا هذوك المسؤولين هضروا ولا تحت. المهم الفاكسان دقوه صافي، ولكن ماشي يخرج شي مسؤوليه تحمل مسؤوليه العواقب ديال هذاك الفاكسان من بعد الا وقعت لك شي حاجه. حتى واحد ما طلع صرح، حتى واحد ما كاين حتى شي قانون يفرض عليك هذاك سميتو. هاد الناس دائما يسيروا يقراو الدستور المغربي والقانون المغربي وداكشي باش ملي يهضر معك بوليسي باش حد يجبدي ليه القوانين اشنو كتنص. الدستور كذا كذا ينص على كذا وكذا يعني ما تخلي حتى شي واحد يلعب عليك العصا. ديما قانون توري عندك ورقه قانونيه كتفرض عليا انني ندير داك الفاكسان انا نديرو. وزيدون انا بعدا اش شخصيا يعني يجيبوا قانون يقولوا لي راه يفرض عليك ديري، يقول لهم الا مرات تعدلوا لي تحاليل قبل ما ندير الفاكسان. اوكي شوفوا واش عندي شي امراض ولا شي حاجات جانبيه اللي تقدر الا درت داك الفاكسان دير لي شي اعراض جانبيه ولا شي مصائب اخرى. داك الفاكسان اللي كدقيه عاد كيبين لك الكوارث اللي تقدر شنو يقدر يوقع لك. عندك انت شي مشكل في ذاتك كنتي ما عارفاش، حيت بزاف دابا كيمشيو يدقوا داك الفاكسان وهي كتلقى عندها شي مشاكل هي بروحها ما عارفاهمش، اولا هو مريض ما عارفش راسو مريض وكيدقوا ليه الفاكسان كيوليو في مشاكل اخرى. هما ما كيتحملوش مسؤوليته، كيولي هو خاصو يمشي يجبد فلوس، اللي عنده شي فلوس باش يمشي يتعالج. لا ما عندوش فلوس راه كيبقى كيتلاوح مسكين حتى كيديموا الامانه امانته، اولا كيولي ديك الساعه مكرفص. نو غتحملوا مسؤوليه انكم ديروا لي تحاليل قبل الفاكسان، ومن بعد الفاكسين لو وقعت لي شي حاجه تحملوا مسؤوليتها. اوكي انا معكم، مع انني في امكاني يعني نتحمل مسؤوليه نفسي يعني فهمت. ولكن نو مي بما انكم باغيين تفرضوه هكا خاصو يتفرض نورمال واخا وصافي. يلا هادشي اللي كاين باش ما نطولش، حيت قلت لكم باش نهضر في هذا الموضوع قولوا لي باش نهضر معاه في سميتو. انا كيجيب لي نهضر، حيت دابا كنفكر فلوغات من كاش. دابا بقيتيش تقدي ديك النهار يلا باغا نمشي نوض نتغداو برا ونتقهوى، عيطات اختي قالت لنا راه كيمنعوا في الريستورات ما حيت دابا كيدخلوا يقلبوا البوليس، كيدخلوا كيلقاو الناس اللي داخلين بلا فاكسان بلا كارني كيمشيو عندهم القهوه ولا من الغيسطون هو اللي كيخلص ديك الغرامه اللي خارضين. الوغ كيف ديت ديك الغرامه اصلا الا قال لك شي حد غتخلص ديك 300 درهم ولا ديك الغرامه لانك ما دايراش كارني وما عندكش حتى هي ما محقوش، لان ما كاينش شي قانون اولا شي مسطره كتنص انك خصك تخلصي ديك 300 درهم. باقي يعطيني القانون اللي اولا المسطره اللي كتنص انني خاصني نخلص ديك 300 درهم حيت ما دايرش فاكسان. ديك الساعه نخلصها ونشوفو، ماشي تنخلصها ونشوفو.
اوكي. بما انه قانونيا ما كاينش شي حاجه، شي ورقه ملموسه ولا شي حاجه ملموسه اللي كتاكد هذا الكلام كامل، فالبوليسي ما حقوش يوقفك. عامل اولا شي حد في بنكه اولا هذا ما حقوش يحبسك ولا يوقفك. فاي واحد وقعت ليه شي حاجه ما يحشمش وما يسكتش على حقه. ودي كنقول لكم دائما ما تسكتوش على حقكم، هضروا ديما على حقكم باش حتى حد ما يبقى يطلع ويتصر علينا ويجربونا كي البهيم ويصوبونا كي البهيم. ديما تنقول لكم هضروا على حقكم. الا هضر واحد وجوج وثلاثه وعشرة، واحد كيشجع الاخر كيقول لك كلشي هادر صافي ديك الساعه بالزمن وكيبدلوا داكشي كامل. كيسكت كلشي حنا راسو كلشي خاف وكلشي هذا. ايوا صافي يديروا فينا اللي بغاو وصافي. ايوا كيف ما قلت لكم قانونيا والدوله ما فرضاش شي حاجه قانونيه. داكشي خرجوا به قرارات خرجوا بها بدون قوانين بدون مسطره بدون حتى شي حاجه. دونك حتى حد ما عنده الحق. المهم انا دابا ما كنهضرش لكم زعما بداكشي اللي طاير مرات، نهضر حيت جاب موضوع. قلت لكم انه ملي بغيتوني نهضر معكم راه عندكم داكشي بالديتاي وبالتفصيل والنص ينصوا على كذا والقانون وكذا والمسطره كذا وكذا وكذا. كندير محاماه، كنت نقرا محاماه ولكن ما عنديش ما قرايه في المغرب. انا قريت تبارك عليا كوميرس، راه شبت فيه في داك الكوميرس ماركتينغ وشبت وندمت. كون شديت دوك الفلوس درت بهم شي مشروع كمان نمشي نقرا فيه ونخلص بهم المدرسه. ايوا ما علينا، هذه هي البلاد السعيده اللي حنا فيها. علاش كنقول لكم المغرب زوين شي حوايج وخايب بشي حوايج. هادشي اللي كيخليوك انك تكرهي البلاد وتكرهي فهمتي كي غنقول لها القانون والقوانين السيستم. ما عرفتش هادشي اللي كيخرجوا به هاد الناس اللي يلاه طالعين ولا القدام وكل شيء وشي كيسير شي وشي كيسير شي وكيبغيو يفرضوه على الشعب. هادشي اللي كيخليك تعتفي عيش هنا. اوكي ما علينا. كنت باغا نهضر في شي حوايج اخرين وغنبقى داويه وغيطول الفيديو. وانا مانيش ندير اليوم فيديو طويل، عرفتي ديالي برد. المهم كما قلت لكم انا حيت كنت ناويه ندير فلوغات وبزاف المسائل وهذا، وجا هادشي ديال الكارني حبس القضيه تا هو تكمل اللي بقى. ناويه نهار عيد ميلادي نسافر، صدقنا نروح عاوتاني. دابا تبغي تقطعي التيكي ولا بيي في بلاصه واش عندك الكارني تولي ضايعه التيكي والفلوس وكلشي في الاخر ما تسافريش. نو كومنت شغله بدون بلا بلا. وانا عيانه اصلا. ملي نكون مصحصحه نهضر معكم في هذا الموضوع مزيان. اوكي يلا عرفتوا هذا قلت لكم راه كيعرق وكيسخن. دابا راه كنهضر معكم كنحس بالسخينه وبالصهوديه وبداك الشيء غيبدا يطلع. علاش قلت لكم شربوا تبغيو تنعسوا تكونوا عارفين راسكم صافي ما عندكم ما يبقى بالدور، حيت فريمون كتبداو تسخنوا كتحسوا بالسخانه اللي عندكم داخل كتخرج. يلا تهلاو لي في راسكم بنات. نشوفكم في الفيديو الجاي. يا ربي ما يكونش الفيديو طويل. صافي قولوا لي رايكم نتوما مع هذا الموضوع ديال الفاكسان وهذا الشيء. يلا باي.